بسم الله الرحمن الرحيم قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن بملتنا قال أولو كنا قارئين قد افترينا على الله كاذبا إن عدنا بملتهم بعد إذ نجانا الله منها وما يقول لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا قال لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنه وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم وكيف أعصى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبصائر والزراع لعلهم يتضرعون ثم بدلنا مكان السيئات الحسنات ليضاعفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشكرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا وأخذناهم بما كانوا يكسبون وبنا على القرى يأتيهم بأسنا ثيابا وهم نائمون أوامن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أوامن مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبنا بذنوبهم ونطبع على قلوبهم وهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسولهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من أهل إن وجدنا أكثرهم لفاسقين ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينات من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآيات فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بضاع للناظرين قال الملأ من قومه فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجعي وأخاه وأرسلا بالمدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقى وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وباطل ما كانوا يعملون
وغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما ننجم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا بالأرض ويذرق آلهة فقال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإن فوقهم قاهرون قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن أعطيتنا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون وإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ولا إنما طاعرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا ما ضارنا من آيات لنسحرنا بها وما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجلال والقمل والزفادع والدم آيات مفصلات واستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما بغى عليهم الرجل قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجل لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجل إلى أجل هم بالغوه إذ هم ينكثون فانتقمنا منهم وأغرقناهم باليمين بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين فأولئك القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمات ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون فقومه ما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا آلهة كما لهم آلهة قال إنهم قوم يجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله يبغيكم إله وهو فضلهم على العالمين وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممنا بعرش وتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني وانظر عليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل وإن استقر مكانا فسوف تراني ولما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت عليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين
وكتبنا له بالألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا ويحسنها سأريكم دار الفاسقين تضرب عن آيات الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آيات لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا تتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا بلقاء الآخرة يحبط أعمالهم لا يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعد من عليهم رجلا جعلنا له غبارا ألم يروا أنهم لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سقط بأيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا يغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسف قال بئس ما خلقتموني من بعد أجعلتم أمر ربكم وألقى العلوى وأخذ برأس أخيه يجره عليه قال ابن إن القوم استضعفوني وقالوا يقتلونني ولا تشمت بي أعدائي ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المبتدئين والذين آمنوا والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح في نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قوما وعين لنا لميقاتنا فلما غلبتهم الرجفة قال ربي لو شئت أهلكتهم من قبل إياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال العذاب يصيب به من نشاء ورحمتك وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إصرارهم والأغلال الذي كانت عليهم والذي آمنوا به وعزروه ونذروه واتبعوا النور الذي أنزل مع أولئك هم المفلحون يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت وآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته وكتبه واتبعوه لعلكم تهتدون من قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم مسندا أشهد أسبابا أماما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه إن في بعثاك الحاجة فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وزللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من الطيبات ما رزقناكم ولكن وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذا قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وكلوا حتة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم وسيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما قالوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يدعون بالسبت إلى بعضهم مع رضاطهم حيطانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون الأذانين وذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون إذ قالت أمة منهم لما يعظون قوم الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرات إلى ربكم ولعلكم تتقون ولعلكم يتقون لما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بما كانوا يفسقون
فلما عدوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين وإذ أذن ربهم قال يبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم وقطعناهم بالعدل ومنهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنة والسيئات لعلهم يرجعون وغلب من بعدهم غلب وارث الكتاب ويقولون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإياتهم عرض مثله ويقولوا ولم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون ولا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إن لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنهم واقعون بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون فإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم وأهلكنا بعد المبطلون وكذلك نبدل الآيات ولعلهم يهتدون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان وقال من الغالين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبعه وما سلكه من للقلب إن تعمل عليه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون ومن يهد الله وهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأعناب بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون